ما هو الضابط الشرعي في القصر والجمع في حال المطر؟ في حال المطر في المدن ما في قصر، في جمع. نعم. جمع بين المغرب والعشاء إذا كان مطر ينزل أو كان وحل شديد يمنع الإنسان من الذهاب المسجد، فلهم الجمع بين المغرب والعشاء، يصلون في وقت المغرب. هذا أمر جائز لأن الصحابة أقروا من جمع بين العشاءين في المدينة. كان يجمعون بين صلاتي العشاء والمغرب ويصلي معهم الصحابة ويقرهم على ذلك. القصر خاص بالسفر. أما داخل المدينة في قصر، في جمع فقط.